مرحبا، أنا الدكتور حسن البحراني من مركز البحراني للعيون الشبكية أربيل. احنا هسه ويا جهاز الليزر ال micropulse، اللي هو جهاز ليزر بارد، لان احنا بامكاننا نسوي ليزر داخل مركز الشبكيه. مثلا نحكي على هاي ال case او هاي الحاله اللي هو جلطه في center الشبكيه. اذا تلاحظون ورا الابر المريض صح طبعا صار هوايه احسن. خلينا نشوف اذا نبدي من هنا، هوايه احسن، لكن بقت عند المريض هذه السوائل متراكمة في مركز الشبكية، وهذا بسبب هاي المنطقة بمركز الشبكية. ما نقدر عادة بالليزر العادي، ما نقدر نسوي الليزر بهاي المنطقة، لكن بهذا الليزر ال Iridex 577 اللي هو micropulse راح نسوي ليزر في هذه المنطقة بدون التأثير السلبي على خلايا الشبكية ومركز الشبكية. هسه هذا الاخضر معناته الجهاز حاضر للليزر. واحد يدير باله، لازم فقط نبدي العلاج. يعني هسه الليزر حاضر للشغل. هسه راح نبدي، هذا test نسويه، اثنين، ثلاثة. هسه راح نبدي، شوفوا ايش قد سريع. خلاص.